المفروض يكون عندي ريجمون. انا مستمتعة، انا مستمتعة. اهلين، سلام يا حلوين، اتمنى تكونوا بخير وبصحة وبعافية. الليلة اللوك غجري. الفكرة كانت موجودة عندي من وقت ما اشتريت الاكسسوري ده وده من فورديل. الفيديو ده هخلي لكم اللينك بتاعه فوق. كان موجود في دماغي ويا دوب يا دوب ربنا سهل وقدرت انفذ اللوك. الخطوات بتاعت اللوك بسيطة جدا جدا، سموكي بس شوية بولد، ورسمة بتاعت عين هنا شوية شارب، وروج برضو بولد. كل الخطوات وكل الحاجات اللي استخدمتها وكل التفاصيل التانية هتكون موجودة في الفيديو. وما تنسوا ما تنسوا ضروري خالص خالص، إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واعملوا سبسكرايب عشان كل ما ينزل فيديو يجيكم به نوتيفيكيشن. يلا نشوف خطوات اللوك. اول حاجه هعمل برايمنج او ريفريشنج كده في البشره. هعمل ماريو باداسكو. هعمل الماريو باداسكو ده، ريحته جميله يا اخ. تاني حاجه هعملها البرو كونسيل بتاع ال اي. هعمل البور سيبريشن. ال اي هستخدم ال اي بروميد اللي هي درجتي جولدن برونز. تمام، ويلا ما هسيبه لوحده، هضيف له باسيفيك جيتلت مالتي هايلايت. هضيفه معاه طوالي على اساس انه يندمج معاه. هو زاد الكفرج بتاعه ولا هو كفرج اصلا سمح؟ حسيت انه الكفرج بقى هاي. مسحت البتاع ده قوي لدرجة انه مسح لي الحاجب، شطبه خرافي. شايفين قطعوا عديل القطعة بتاعته. الكانو ستوب ون ستوب الكونسيلر اللي هو درجتي فيها اسمها جولدن CSWCC 13 كده. هثبت بفتمي اللي هي درجتها 310. خلاص، فهعمل كونتور اللي هو لغاية الأم عندي غيره. بالنسبة للأندر آي همشي لللوز باودر من جيوني. داير أبدأ الظلال تحت العيون. طيب أنا عايزاه لون كونتنس، وهستخدم الليلة الباليت دي من فوريفر 52. الباليت دي اللي هي اسمها، هي مكتوب فيها انها 10 مات اي شادو باليت، وكل الالوان فيها مات، الوان خرافيه. هي اللي هي الباب بتاعه ولا اسمه شو الباب. اي شادو بيز من اي لاف ستيج بتاع ايسنس من جيسب 148. وذاته جينجر بريد. اعمل طبقة يعني في الجزء الاقل من الحتة اللي انا خطيتها فيها، فهمتوني؟ اوكي، اقل يعني انا كنت اخدتها في الكريس فوق شوية، هسه هاخد تحت شوية
هاخد هنا تو 6 اسمها سمجر دي اللي حددت بيها هنا، خطيت فيها اللون قريب. هسي هاخد 223 اللي هي بيتايت اي، بيتايت يعني سنتوتا، بيتايت اي بلندر. وانا اسم اهو بيتايت اي بلندر 223. عشان الدمج يكون ممتاز ارجع خطوة لورا اللي هو اغمق بني، اخر واحد قبل الاسود عملته. الكحل دي اسمه سمايلينج، ده اخدته من السعودية. هاخد البرش دي اللي هو 322 البراو لاينر، براو لاينر. ظهرت اوكي براس الفرشة، براسة كده. بعد كده البني تحته اللي على احمر حبة ده. هاخد القلم ده من NYX اللي هو مايكرو برو بنسل، مايكرو برو بنسل مع بنسل. اوكي دايركتي دي شوكليت او دارك شوكليت، يا شوكليت. زيت دي برو دايركتي دارك براون. من ايسنس اللي هو اسمه سوبر لاست. هاخد الرموش دي كان جبتها معاي من تشاينا، مينك 3D. دي درجته 885، مكتوب ان هو اسمه ميدنايت ميرلوت بولت لورنس، اسمه لورنس، كان جبته من السعودية. عايزة ارجع للجيوني. في المرحلة دي اللي همشي للحاجة الحلوة دي، هستخدمها الجينجر بريد بتاع تو فيست. هاخد بالبرش دي من جيسب رقمها 109. زدته كتير بجد ريحته جينجر بريد، دايرة بسكويت. زي ما عودتكم طبعا هو كده اللوك انتهى، لكن انا طبعا على ما انتهيت في حبة اكسسوارز كده اللي هي بتظبط لي اللوك اللي انا عايزاه بتاع الليلة، وامشي اجهز بيها واجيكم راجعة. كده اللوك الغيري خلصته لكم. الاكسسوري ده وده السلسلة ديل كان جبتهم من فورديل، من اول فيديو كان عملت مشتريات من فورديل، هخلي لكم اللينك بتاعه هنا كامل، هو حتى بالنوز بيرسينج ده، لكن هي ما محتاجة لفتحة يعني. تمام. ده ديل حلقان عادي جدا، اخدتهم هنا من 5 بلو، يكون زي 3 حلقان مع بعض كده $3.50 حاجة زي كده. دي الحاجات كده عندي على مر السنين.
كمية يعني، بس هسي كلهم دخلتها لكم مع بعض. فيهم نحاس، فيهم حاجات على الجولد، فيهم المهم خلطة كده يعني. الخواتم دي كانت، والله أنا ما متذكرة، لكن إذا متذكرة صح هم من أحلى زول، لذيذة جدا جدا. في الخرطوم اسمها سميرة. هي بتجيب هدوم وأكسسوارز كده من القاهرة. تحفة تحفة، ذوق يجنن، ذوق يجنن. ده تقريبا والله ما عارفة فيه شنو، لكن المهم اليد في كتابة كده، لكن اليد بتاعت الخمسة والخميسة. وده كده برضو ما عارفة، تقريبا منها برضو تقريبا. كلهم حاجات بتاعت نحاس، ودي الختم بتاعت الصوابع، والبتاع دي برضو من 5 بلو. المهم كده اللوك بتاعي الغجري انتهى. أتمنى إنه يكون عجبكم، وأنا محتاجة لتشجيع منكم، محتاجة لتشجيع تشجيع تشجيع تشجيع. رجاء إذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واعملوا سبسكرايب. لسه الأفكار المجنونة كتيرة موجودة، وإن شاء الله حنفذها في الفترة الجاية. وأتمنى ألاقيكم في فيديو جاي. باي.